السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل خير إخواني الكرام. نشر الأخ الصديق العزيز صالح المسند أبو عمر الله يحفظه ويبارك فيه صورة عن بحر الأربعين، وهو دائما سباق للأشياء النادرة جدا والتي تعيدنا للماضي الجميل. هذا المكان بالنسبة لي يعني كان مكان أتذكر فيه ذكريات جميلة جدا، حيث كان والدي رحمة الله عليه مسؤولا في شرطة البحرية التي تقع على شاطئ البحر، وكنت ابنه الوحيد في ذاك الزمان، وكان دائما أرافقه للعمل في شرطة البحرية، يسمونها شرطة البحرية، وأكتفي بالجلوس في المصطبة أمام المركز بحراسة الخفير، ما يخليني أروح بعيد ولا شيء، هذا صغر سني في ذاك الوقت. ولكن خاصة أيام الجمعة، يوم الجمعة هذا رسمي يكون معاه هناك، بسبب أنه البحر هذا هو المتنفس كان لأهل جدة كلهم، فتجدهم يوم الجمعة كأنه يوم النفير، الشباب والأطفال والعوائل والرجال وكل أهالي جدة يخرجون بقضهم وقضيضهم على ذلك الساحل. كان يوم متعة حقيقة، وأنا أكتفي بين أمام على مرتفع كذا أمام المركز، أو مع والدي وهذا جالسين في المصطبة ينظرون الناس وهذا، إلى أن في أحد الأيام حصل موقف طريف جدا لي بالنسبة لي ذاك الوقت، وعالق في ذهني للآن. لما شفت الصورة وتذكرت استفزت الذاكرة أبو عمر الله يعطيه العافية ويبارك لنا فيه. فكانوا الناس على حالهم، الشباب يمارسوا مهاراتهم في السباحة في البحر، والأطفال يركبون يتعلمون السباحة، والنساء والعوائل في المرتفع كذا بعيد عن الشاطئ هناك متجمعين. وكان هناك البياعين اللي يبيعوا البليلة والمرطبات أو أشياء من الخفيفة هذه التي في ذلك العصر، ويأجرون الحمير فيها كما في البرحة. وشاهدت في ذيك الأيام خيول برضو، بعضهم يجيب خيول 2 أو 3، وكان يستعرض بعض الشباب مهاراتهم في ركوبها. ومن شدة خوف والدي علي فما يخليني أتقدم للشاطئ أو أروح في الغشنة الناس هذول، إلى أن في أحد الأيام والناس في متعتهم هذه، إلا الناس في هرج ومرج وصياح، فقاموا الناس كلهم، وقام العسكر ووالدي والناس، اتجهوا إلى الشاطئ. وأنا من ضمن الناس اللي رحت أجري معاهم على الشاطئ، أسمعهم يقولوا اللستك شردبه. وهذه اللحظة أصابني زي الخوف كذا، وبغيت أرجع. اللستك هذا لأول مرة أسمع كلمة لستك يعني بحياتي، وهذا وراح خيالي وأنا طفل، يعني ما أدري اللستك هذا، قلت يمكن وحش هذا يشيل الناس من هذا يشردبهم في البحر. أن الناس يقولوا البحر اللستك شردبه البحر الغريق، اللستك شردبه للبحر الغريق. وأنا في خوفي هذاك وترددي، لكن مع الناس يجروا ما جريت معاهم، وصرت أصطدم فيهم وهذا، وأحاول أوقف أحد منهم، أبغى أسأله إيش فين هذا اللستك، إيش هو اللستك، أبغى يشرح لي إيش الموضوع، إيش اللستك هذا، كيف شكله، كيف هذا الوحش اللي يشيل الناس ويشرد بهم. الآن شاهدني واحد من العسكر حق التابعين للمركز، وهذا لا أرجع، قال أرجع. قلت له فين اللستك، إيش هو اللستك؟ قال شوف اللستك، وأشر لي على إطار فارغ من حقة السيارات هذه، كانت أول ما تيوب لستك يركبوا لها هواء.
وإنها اللساتك منثورة منشورة في البرحة على مد البر كثير. وكانت هناك صندقة، أظن شخص والله ما أدري شو اسمه، بعدين قال لي باسمه والدي ونسيته والله. أظن هي هذه الصندقة اللي ظاهرة أو بجوارها كانت صندقة عبد الله جبارة، وكانت صندقة هذا الشخص اللي أجر اللساتك على الناس يعلموا أبنائهم عليها السباحة. كان من المواقف الطريفة والجميلة اللي ما نسيتها في حياتي. وكانوا طول الوقت وأنا أروح هناك والعسكر يعيروني ويضحكوا علي، يقولوا جاك اللستك شارد بك يخوفوني من اللستك، لكني قد عرفته خلاص ولا عاد أخاف منه. هذه من الذكريات اللي ذكرتها الآن بفضل الله وبفضل أبو عمر، الله يرحم والديه ويطول لنا في عمره إن شاء الله ويبارك فيه ويزيدنا من هذه الذكريات الجميلة. شكرا لكم، حبيت نسجل هذه الذكرى في قروبنا العزيز. شكرا لكم.